السلام عليكم الإخوان، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير. كنبغي نشكر موقع ديال هيبة زوم على هاد الاستضافة هادي اللي فتحت لنا فرصة أننا نتواصلوا مع جميع رؤساء الفروق التابعين لعصبة آس في مراكش، واللي كينتموا للتراب ديال الجهة. كنبغي نشكر بعدا جميع الأصدقاء وجميع رؤساء الفروق اللي واضعين فينا لحد هاد الساعة الثقة، يعني وساندونا في دخول غمار هذه المنافسة ديال الترشح لعصبة مراكش اسفي. معكم الكاوي محمد. كيف ما كتعرفوا البرنامج ديالنا اللي واضعينه ان شاء الله من اجل خوض غمار المنافسه ديال رئاسه العصبه، اللي هو واحد البرنامج نموذجي، واحد البرنامج طموح اللي كيلبي جميع الرغبات ديال رؤساء الانديه، بحكم انني انا رئيس فريق وكنعاني كباقي رؤساء الفروق اللي كيعانوا يعني في صمت وقلة الإمكانيات المادية، انعدام وسائل النقل، انعدام مجموعة ديال المسائل اللي كتهم السير العادي ديال الفروق. هنايا بغيت نوجه واحد الكلمة بسيطة واللي هي مقتضبة حول بعض النقاط البسيطة داخل المشروع ديالي، اللي مقدمه الانتخابات ديال العصبة. المشروع ديالنا غيقتصر على 8 ديال المحاور. المحور الاول بعجاله، المحور الاول هو الدعم ديال الانديه. الدعم الانديه ديالنا في البرنامج ديالنا صغناه حول اننا ان شاء الله الى فزنا بالرئاسه غادي نعفو جميع الفروق من جميع الوثائق اللي تخلصوها داخل الاداره ديال العصبه، بما فيها جميع الوثائق الاداريه ما تبقاش تخلص داخل العصبه، بما فيها الليسونسات يعني الرخص للاعبين ما تبقاش غتبقى تولي مجانيه داخل العصبه، بما فيها يعني التكاليف ديال التحكيم بالنسبه لجميع الفئات، ملي ميني ملي كادي لي جينيور ديال الفروق ما يبقاوش يخلصوا التحكيم، لان هذا عيب كثير كيتزاد على الانديه، بحكم ان الانديه ما عندهاش الامكانيات الماديه وما بقاش كتوصل بالدعم ديال المجالس، وبالتالي حنا كعصبه خصنا نوفروا جميع الحوايج للانديه باش نخفوا عليهم هذا العيب هذا المادي. كاين ثاني المحور الثاني اللي كيتكلم على والتكوين ديال المدربين، اللي هو التكوين التطوير التقني. يعني غادي نعملوا ان شاء الله على برمجه مجموعه ديال الدورات التكوينيه لصالح المدربين، لا في الدبلوم دي ولا الدبلوم سي ولا الدبلوم بي. ان شاء الله كاين واحد البرنامج طموح ديال التكوين ديال المدربين. كاين عندنا التكوين المستمر ديال الموظفين ديال الاداره ديال العصبه. يعني غادي يكون عندنا تطوير ديال مجموعه ديال التكوينات خاصه بالكتاب العامون ديال الفروق، برؤساء الفروق، بتكوين الحكام، تكوين خاص ثاني بالمناديب ديال المقابلات. يعني هذا برنامج متكامل. عندنا برنامج اخر ثاني غادي نديرينه داخل النقاط من المحاور اللي كنهضروا عليهم، محور ديال البنيه التحتيه. ان شاء الله وبحول الله غنحاولوا نعقدوا شراكات مع مجموعه ديال الفاعلين الاقتصاديين بالجهه، منها شركات كبرى اللي معطيه على صعيد وسيرتو على صعيد مدينه اسفي، معطيانا وعود من طرف شركه عالميه داخل التريتوار ديال الجهه على ان تدعم العصبه بشراكات مع من اجل تطوير الممارسه الرياضيه داخل العصبه اللي غادي يستافدوا منها الفروق كذلك. ومثال عندنا برنامج ديال شراكه مع المبادره الوطنيه للتنميه البشريه ومع العمالات ومع الاقاليم، رؤساء الاقاليم ديال المنطقه، باش يكون وسائل النقل يعني اقتناء سيارات ديال وسائل النقل للفروق، كما درنا واحد المبادره طيبه حسنه كيتشكر عليها يعني الوالي ديال السابق ديال جهه دكا ديال جهه دكا العبده والعامل الاقليم اسفي، على انه اقتناو لنا واحد 7 ديال السيارات كيتنقلوا بهم الفروق. وكنبغي نشكر بهذه المناسبه المكتب الشريف للفوسفات اللي هو دعمنا في 5 ديال السيارات اخرى اللي غتولي تنقل الفروق الرياضيه في المناطق المجاوره. هذه البادره ان شاء الله بغينا نحاولوا نقدموها كاضافه لعصبه مراكش اسفي، يعني بغينا ندخلوا في هذا الاطار ديال الشراكات مع هذه الشركات الكبرى ومع المجالس المنتخبه. عندنا يعني على مستوى المحور ديال المستوى القاعدي، يعني الفئات الصغرى، ان شاء الله غادي نعملوا جاهدين على دعم جميع الانديه اللي كتوفر على مدارس كرويه. الدعم غادي يكون لوجيستيكي، يعني بجميع الوسائل البيداغوجيه ويعني والوسائل ديال الاشتغال داخل المدارس، بما فيها الكرات، بما فيها البدل الرياضيه، بما فيها اللوازم الرياضيه اللي ممكن يشتغلوا بها داخل المدارس لتطوير القاعده قاعده توسيع قاعده الممارسه. غادي نديروا ان شاء الله برنامج ديالنا متكامل فيه ثاني مجموعه ديال
ديال الحويجات هو على العمل على انشاء 4 ديال الفروع داخل التراب ديال الجهه، 4 الفروع اللي كتكون من فرع اسفل اليوسفيه، فرع صويره شيشاوه، فرع مراكش الحوز، فرع قلعه السراغنه بن قرير. هادو فروع غيكونوا فروع اداريه، وفي نفس الوقت غادي تشكل فيهم بطولات محليه، بطولات اقليميه داخل هاد الفروع هادو. والفرع الاداري كنقصد به يعني كل منطقه من هاد كل فرع من هاد الفروع غادي يكون فيه مكتب خاص ديالو لتقريب جميع الخدمات ديال العصبه لرؤساء الفروع، باش ما يبقاوش يديبلاصاو من مناطق بعيده يجوا للعصبه باش ياخذوا واحد الوثيقه اللي كتسوى 10 ريال ولا درهم، ويعني وبعض الممارسات اللي كتمارس داخل العصبه، ان سووا على حسب ما قالوا لنا مجموعه ديال رؤساء الفروع ان بعض الوثائق تتباع داخل العصبه، يعني تتأدى على الثمن ديالها عاد كيدوها، يعني بحال هاد الحويجات ما خصهمش يبقاو، لان حنا عصبه ماشي هدفنا هو الربح المادي او تحقيق واحد الفائض معين، بقدر ما اننا حنا خصنا نساعدوا الفروق باش ينموا الطاقات ديالهم ويهيكلوا الفروق ديالهم ويزيدوا. هذا غير مقتضب بسيط، يعني بغيت ننور به الراي العام الرياضي داخل جهه مراكش اسفي، وبغيت ننور به جميع رؤساء الى وضعوا فينا الثقه ديالهم ان شاء الله نهار السبت ان شاء الله في الموعد ديال الانتخابات ديال العصبه نهار السبت، الى وضعوا فينا الثقه ديالهم كونوا على يقين انني انا كمحمد كاوي كنواعد جميع رؤساء الفروق باش غادي ننفذ هذا البرنامج حرفيا، لانه برنامج بسيط وبرنامج هادف وبرنامج كيمشي في الصلب ديال الاهتمامات ديال رؤساء الانديه. وكنبغي نشكر مره اخرى موقع ديال هيبه زوم على هذه الاستضافه هذه، وكنبغي نشكر جميع الرؤساء الفروق اللي وضعوا فينا الثقه ديالهم، لا في الصاوره ما اقليم الصاوره ولا اقليم الحوز ولا مدينه مراكش ولا اقليم اسفي ولا اقليم اليوسفيه ولا بن قرير وقلعه السراغنه، كل شيء الاخوه اللي كيتصلوا بنا وكيدعمونا لا من بعيد ولا من قريب، كنبغي نشكرهم بهذه المناسبه. وشكرا لكم في ملتقى قادم ان شاء الله بحول الله وقوته.